الاسم سيجارة تاريخ ميلادها حوالي القرن التاسع الميلادي، أما هوايتها فهي تدمير صحة الإنسان، ولأن صحتك بالدنيا أقيمت اليوم فعالية للإقلاع عن التدخين تحت إشراف جمعية حياة بلا تدخين. الهدف النهارده هو الاحتفال العالم باليوم العالمي للإقلاع عن التدخين. احنا حبينا نقدم رسالة يمكن لأول مرة أو ثاني مرة لحياة بلا تدخين احنا بننزل الشارع، بدأنا نشوف فعاليات رد فعل الناس عن تقبل يعني انهم يقلعوا عن التدخين وعادة التدخين، فبدأنا ننزل للناس بأسلوب مختلف، بدأنا نتواجد في الميادين، نتفاعل مع الناس، معنا رياضة الباركور ايجي فلوم، بدأنا ان احنا نحاول نقول للناس ان صحتك غالية عليك وان مصر محتاجة بناء ومش هنقدر نبنيها الا لما تكون صحتنا كويسة. بنحاول نكون مجتمع احسن، يعني طبعا خالي من السجاير بقى ومن طبعا كل اضرار السجاير، ونحاول بس نوصل الفكرة للناس. شاركت في الفعالية دي مجموعة شباب حبوا يوجهوا رسالتهم بطريقة مختلفة أملا في الاستجابة من المدخنين. عايزين الناس تبطل تدخين ويساعدونا ان احنا ننشر الفكرة اكتر. بالتدخين مش بس بتأذي نفسك، بس للأسف انت كمان بتأذي كل اللي حواليك وعيلتك. يا ترى ممكن تكون حريص على صحتك وصحتهم فتبدأ حياة جديدة بلا تدخين؟ منار جلال، تلفزيون الشعب.